البنات، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحه؟ البنات، جيت اليوم وجبت لكم واحد المسيمنات، واحد المسيمنه كتكون كبيرة في الفران وصراحة كتجي غزاله، ولا درتو هاد المقادير اللي كتشوفوا كتجي زوينه. المهم خديت انا جوج بصلات كبار، درت واحد شوية الزيت في المقله ودرت البصلات ودرت من وراهم الفلفله مقطعه طرافي صغيورين، طريفات صغار، نخليهم يتشوحوا مزيان في المقله، نحركهم مزيان ونخليهم حتى يهبطوا. غنبقى نحرك فيهم بحال كما كيبان لكم بحال هكا حتى يبانوا ليا هبطوا. غنبداو هانتي كما شفتوهم هما بداو كيهبطوا صافي. ومن بعد غنضيف عليهم الصدر ديال الدجاج. الصدر كيجي زوين في هاد المسيمنات. صراحة هاد المسيمنات غير جربوهم وغيعجبوكم. ودابا ضفت عليهم جوج قرعات حكيتهم رقاق وخيزوه، ضفتها على الخليط الاول حتى هو، وخليتهم غيطيب كلشي اندمج مع بعضياتو. هانتو كما كتشوفوا حتى يهبط مزيان. دابا غنضيف التوابل، غندير الهريسه اختيارية، اللي بغى يديرها. صراحة انا كنستعملها بزاف، ولكن كيبقى الذوق لكل واحد. هي كتبنن الماكلة وكتعطي واحد الطعم زوين. صافي غنحرك الهريسه تدير معاهم، وغنضيف معلقه الكمون. هاد المقله كتجيب الكمون زوين، وغندير فيها شوية الملح. المهم التوابل كتبقى حسب الذوق، المهم هي ما فيهاش بزاف. وغنضيف معلقه، نص معلقه صغيرة ديال البزار، غير نص معلقه، حيت درت انا ضفت الهريسه، هذاك الشيء علاش ما قويتش البزار. ومعلقة تاع التحميره باش كتعطيني اللون وكتجيب المسمنه محمرة. والبنات صافي دابا هادو ما فيهاش التوابل بزاف، وهاد العطريه اللي عطيتكم بالخصوص بهاد المعالقه تاع الكمون كتجي زوينة. وضفت معلقه الزيت مني شربت ليا المقله مزيان، ضفت معلقه الزيت صافي. وغندير القزبر والمعدنوس، وغنديرهم بكمية كثيرة شوية، بحال تما نديرهم بكمية كبيرة، جاو زوينين في هاد المقله. المهم اليوم راه سبقت معاكم المقله هي الاولى، قلت غنطيب المقله ونحطها تبرد وعاد نمشي نعجن معاكم العجينة. ايوا دابا البنات غناخد الفورص، غندير الجبانيه الاولى، وغندير جبانيه صغيرة ديال الفينو، غندير جبانيه كبيرة تاع الفورص وجبانيه صغيرة تاع الفينو، وغندير شوية الخميره تاع الدار كما كتشوفوا، وغنضيف الملح. غنضيف البنات الملح. الصراحة عجينه المسمن راها باينة، ما غنزيد عليها حتى شي حاجة، عجينه المسمن عادية هي اللي غنستعمل. صافي البنات وغنخلط العجينة كما كتشوفوا، غنعجنها عادي. اللي عنده العجانه راه كيديرها في العجانه، ايوا اللي ما عندوش راه كيعري على دراعو كيعري على كتيفاتو ويعجن العجينة. ايوا واش غنديرو، الحمد لله كلشي زين. المهم غنبقى نخلط العجينة حتى نحصل على الخليط اللي انا بغيت. هانتو كما كتشوفوا انا راه كندلك العجينة. غنهزها من البانيو باش غتعطيني، غنخلطها مزيان في البانيو، غنهزها وغندلكها على خاطري فوق الرخامه، غنجمعها مزيان حتى كنجمعها زعما نحصل عليها مجموعة مزيان صافي. وغنخلط غندلكها وغنردها نحطها هانتو كما شفتوها هانتو صافي. وغنغطيها ونخليها، هانتو شوفوا بلي خليتها، شوفوا كيفاش جات، كتجي زوينة هاد العجينة بلي كدلكيها وكتخليها ترخف. غندير لها هكا نخرج من هذاك الهواء ديالها. صافي. وغنبدا نقرص، غنقرص قرصات كبار، حيت كما قلت لكم انايا غنديرهم جوج مسمنات تاع الفران، كيجيو زوينين بزاف صراحة. هانتو غندير 3 الوحدات في وحده، شفتوهم؟ هانتو راهم كبار ماشي زعما صغار ولا، شفتوا؟ غندير انا معاكم غنخدم جوج، وهذيك الساعة اللي بقى راني غنكملو. وبالنسبة للمقادير تاع الدقيق وداكشي كل واحد وزعما وكيدير الكمية اللي غتخصو. صافي البنات، هانتو كيما شفتوني ها قرصتهم تقريبا قد قد. نتمنى الفيديو يكون يبان لكم. هانتو خليتهم يرتاحوا وغنجي غنقرصهم. هانتو البنات انا كنقرص فيهم، غنقرصوهم مزيان حتى تولي تبان لينا الرخامه باش نحصلوا عليهم مرقين وكيجيو زوينين. قد ما قرصتوهم وما تخافوش من العجينة، حيت العجينة غير عادية كطاوع في الليل وكتجي زوينة. هانتو تقرصوا مزيان حتى من الجناب باش حتى الجناب يجيوكم مزيانين. صافي. وغنمشيو نجيبو العمارة اللي طيبت انا وياكم، وكندهنوها على المسمنه بهذه الطريقة كما كتشوفوا. ما كنحطوهاش الوسط، كندهنها انايا على المسمنه كلها، كتلقاوها فيها العطريه وفيها الدجاج وفيها داكشي اللي صوبنا. هانتو وكنجمعوها مريبعه. وكنعاود قلت لكم البنات كنبقاو نديرو نفس الطريقة بحال هكا كما كتشوفوا. كندير العطريه حتى هنايا باش كتجي عامرة كتجي زوينة، وكنجمعها من القنات كنربعها بحال هكا. صافي. وكنحطها ثاني نقرص وحده اخرى، وكندير لها نفس الطريقة اللي درت في الاولى. كنجيب وحده اخرى وكنقرصها، كندير لها نفس هذيك الطريقة اللي درت في الاولى، حتى هي كندهنها بالعطريه وبالتوابل تاع الدجاج. وكنجيب المسمنه الاولى وكنديرها قلب من المسمنه الثانية. هانت شفتوا كنديرها هكا، كندير وحده في قلب وحده بنفس هاد الطريقة اللي كتشوفوا. هانتو كندير العطريه وداكشي اللي طيبت في المقله، كنسرحو مزيان حتى كي زعما كنسرحو من الجناب ومن كل شيء. صافي كما كتبان لكم. هانتو صافي بلي كملت الطريقة. دابا غنحطها في اللاطه، نحطها ما كنقرصهاش، كنحطها ونخليها، كنغطيها بواحد البلاستيكه وكنخليها بلاتي شوية بلا ترخفات. غنمشي نوجد الثانية. هانتو البنات هاد الثانية حتى هي، هاد الثانية حتى هي صوبت ليها نفس هذاك الشيء حتى هي. هانتو شوف حتى هي كندهنها مزيان بالمكونات اللي طيبت معاكم. بصراحة هاد المسمنه البنات كتجي زوينة وكتجي رطبه. وكنهزها ثاني الاولى اللي درت مربع، هانت كنهزها وكنحطها حتى هي في نفس البلاصة، كنربعها نفس التربيعه تاع المسمنه تاع المقله، كنديرها انا بهاد الطريقة ديال الفران. كنخليها ترتاح وكنعاود نجيب وحده اخرى ثاني اللي غنقرصها وتا هي غندهنها بنفس المكونات اللي عندي. هانتو شفتوا، وغنجمعها حتى هي باش كتجي عندي مسمنه كبيرة وغليظه. وصراحة هي راه كتجي رطبه، يعني واخا كديري وحده في وحده وداكشي كتجي رطبه وكتجي بنينه. نتمنىكم تجربوها البنات، راها كتجي غزاله بزاف. وتا هي نفس غير بغيت ندير معاكم باش تشوفوا الاولى والثانية. غنجيب اللاطه حتى هي وغنديرها فيها. دابا غنقرصهم بعد ما ارتاحت، غنقرص الاولى. هانتو شوفوا كيفاش كنقرصهم، كنقرصها مزيان، ما كتجيش غليظة بزاف وما كتجيش رقيقه، وفي نفس الوقت لا قرصتيها بهذه الطريقة كتجي رطبه زوينة. وبالنسبة للفرانه البنات انا كنشعلو الفوق والتحت، تقدروا نتوما الا كان عندكم تاع البوطه تشعلوه غير لتحت. انا حتى عندي ديال الضو كنشعلو الفوق والتحت. عاوتاني كنغطيها وكنخليها وكنمشي نقرص الاخرى، المسمنه الاخرى حتى هي كنمشي نقرصها بنفس الطريقة اللي شفتوني قرصت الاولى. هانتو كنقرصها مزيان من الجناب وداكشي. صافي شوفوا هانت كما كيبان ليكم. صافي وكندهنها، كناخذ واحد شوية الزيت كندير فيه معلقه كبيرة تاع التحميره. صافي وكندهن بها المسمنات وكنشعل الفران الفوق والتحت وكندخلهم للفران. هانتو البنات ها المسمنه وجدات. صراحة البنات التليفون ما صورش ليا في الاخر مزيان، ولكن راها جات غزاله تحمرت. هانتو هذه الثانية حتى هي، شوفوا كيفاش كتجي، كيجيو زوينين وكيتهزوا من الطاوه وداكشي بواحد زعما. هانتو شوفوها، انا هزيتها معاكم كلها باش تشوفوها انتو. صافي وغنقطعوهم وغنحطوهم. مثلا مسمنات مربعين صغار وداكشي، غير كنبدلو الشكل وداكشي. نتمنى ما تعجبكم هاد المسمنات اللي صوبت وتعجبكم قناتي. البنات شاطت عليا شوية العجينة انايا ودرت هاد الكريويسات جاو فنين، درت فيهم شوية الشوكولاط. ايوا شكرا ليك.